ما حكم قراءة القرآن عبر التلفاز؟ هذه أخت تسأل. يعني ذكرت قبل ذلك أنه لا حرج والله تعالى أعلم أن تقرأ الأخت الفاضلة من باب ضبط القراءة على الشيخ، ما دامت تتقي الله سبحانه وتعالى في قراءتها ولا تريد بهذا إلا وجه الله عز وجل. وأنا لا أتصور أبدا أن تقرأ المرأة كتاب الله تبارك وتعالى وهي تقصد الفتنة أو تريد الفتنة. وأقول لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دليل صحيح أو حديث صحيح على الإطلاق أن صوت المرأة عورة. الحديث في هذا لا يصح عن النبي عليه الصلاة والسلام. صوت المرأة عورة ليس حديثا صحيحا عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولا شك ولا ريب، لا شك ولا ريب أن قراءة المرأة على أخت فاضلة من أخواتها، يعني لو طلبت الأخت الفاضلة أختا من المحفظات للقرآن الكريم وذهبت إلى بيتها وقرأت عليها وعلمتها فهذه نعمة بلا شك ولا ريب. لكن إن لم تجد الأخت الفاضلة أختا لتعلمها كتاب الله تبارك وتعالى، وإن لم تجد الأخت كذلك زوجها ليعلمها كتاب الله تبارك وتعالى وليعلمها القرآن، فلا حرج إن اتصلت لتضبط قراءتها بصدق وبأمانة وبإخلاص وبدون خضوع وبدون تمييع وبدون قصد لأن ترقق صوتها إلى غير ذلك. لأن النهي فقط لا عن أن تتكلم المرأة، فلم أقف على دليل يمنع المرأة من أن تتكلم ومن أن تتحدث ومن أن تبين، لكن النهي فقط عن الخضوع بالقول. فلا تخضعن بالقول فاطمع الذي في قلبه مرض. وأنا أقول بملء فمي إذا كان هذا الخطاب لنساء النبي الطاهرات العفيفات فما ظننا بمن دونهن؟ وإذا كان هذا الخطاب لنساء النبي مع رجال الصحابة من أطهر وأشرف الرجال بعد الرسل والأنبياء، فما ظننا بزماننا هذا وبأيامنا هذه التي قل فيها الدين وقل فيها الورع وقل فيها الإيمان ولا حول ولا قوة إلا بالله. فأنا لم أقف على دليل أبدا يقول أنه صلى الله عليه وسلم قال إن صوت المرأة عورة. لم أقف على دليل صحيح أبدا يقول فيه رسول الله بأن صوت المرأة عورة. ولم أقف أيضا على دليل يمنع المرأة من أن تتحدث الحديث العادي. أما الخضوع بالقول فحرام، سواء كانت تقرأ القرآن أو تقرأ كلام النبي عليه الصلاة والسلام أو تتكلم كلاما عاديا، فهذا بلا شك ولا ريب. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يستر نساءنا وبناتنا إنه على كل شيء